واللي ما تحبش la race تاع اهل الزوج، يا خويا عطيهم وليدهم ولا جابوك الرجال. الا ما تحبش بابا ويما، قال وليدكم ما نحتاجوش، فهمت؟ تكره يما وانا وليدها اللي جابتني وريحتها، لوحيني. الا جابوك الرجال وتكرهي la famille تاعي، لوحيني. قال انت نكره داركم وانت تفكرني بهم، ما نحتاجكش، لوحيني. الا جابوك الرجال لوحيني. انا نهضر بالنيابة على الرجال كاع تاع الجزائر، اللي تكره اهل الزوج تلوحوا، ما نحتاجكش تفكرني في يماك. هذه هي، ما تبغيش يماك وما تبغيش باباك وما تبغيش كذا هكذاك وشاده فيك ب10، لوحيني. بصح كاع عندكم ولادكم في حجوركم، هذه ديروها مليح في بالكم. صح ما قلت تحقروا، حقروكم، ضروكم، اذوكم، سحروكم، تهموكم في الشرف نتاعكم، تهم خلاص سيدي صاركم مشاكل مع دارنا. خلاص اليوم انا درت لك الحل وعزلتك وراكي ساكنة وحدك، c'est bon خلينا منهم، خلاص c'est bon خلينا من الحكاية تاع دارنا. انا اللي عليا درته، صفيت روحي مع ربي، راني جبدتك عليهم، ما زيدش كاع تلاقي بهم. لا لا داركم، بصح انت هذيك تاع دارنا هذيك دايرتك شغل وسيلة نقل. انت لازم يكون عندك المشاكل ودائما دارنا، خاطش علاه نروح للعرس ما تروحيش، داركم حرشوك، اعطيني سوق الطوموبيل عقب لي permis، لا لا، داركم حرشوك، نروح لدارنا نريح 15 يوم، لا لا داركم حرشوك.